في حق نقول الشعب الجزائري ومن خلاله وفاق سطيف. جاتني بادرتني للذهن تاعي البيت اللي قالوا العلامة عبد الحميد بن باديس رحمه الله، ومن خلاله كل علماء الجزائر: شعب الجزائري مسلم وإلى العروبة ينتسب، من قال حاد عن أصله أو قال مات فقد كذب. هذا رد للناس اللي شكت في الوطنية وفي الجزائر وفي الدين وفي اللغة تاعنا، باللي حنا فرنسيين، الأصل تاعنا الآباء تاعنا فرنسيين والأمهات تاعنا أتراك وحنا يهود. كان من حقنا ولزام عليا كرئيس نادي باش نرد كما يقولوا الصاع صاعين نردوا. قلت أنا باللي حنا ما عندناش سفارة يهودية بالجزائر، وحنا في الأصل لا نسيتونا. نزيد نقول لكم باللي حنا من البوليزاريو. هذا هو الجواب الشافي والكافي اللي مديته للمسؤول تاعهم، قلت له حنا من البوليزاريو. هذا هو الكلام اللي قلت له بصريح العبارة، لأنه كاين خط أحمر اللي الواحد ما يقدرش يسمح فيه، لأننا حنا ثاني جزائريين ونعتز بالجزائرية تاعنا ونعتز بالدين تاعنا ونعتز بالإسلام تاعنا ونعتز بالدولة تاعنا.